السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة في خبر مفرح جدا وحلو جدا جدا لكل مرضى السكر، وهو اكتشاف نوع جديد من الأنسولين. وده خبر حلو جدا خصوصا لمرضى السكر. وزي ما احنا عارفين ان مرض السكري هو مشكلة صحية عالمية بتؤثر على ملايين من البشر. لكم ان تتخيلوا ان في سنة 2014 كان عندنا 422 مليون مريض سكري، مقارنة بسنة 1989 كان وقتها في حوالي 108 مريض سكري. يعني تقريبا العدد زاد في خلال المدة دي تقريبا زاد 4 أضعاف. فتخيلوا كم الزيادة عالميا، رقم فعلا يعني يقلق جدا. بس الحمد لله ربنا لما خلق الداء برضه خلق ليه الدواء. زي ما احنا عارفين ان السكري نوعين، النوع الاول قلة الانسولين في الجسم، وان البنكرياس فيه مشكلة فما بيقدرش يفرز الانسولين. النوع التاني ده بيحدث بسبب الوزن الزائد في الجسم، وده بيخلي جسمك بيقاوم الانسولين اللي بينظم حركة السكر في الخلايا. وطبعا الحالة المرضية بيمكن علاجها عن طريق الحمية الغذائية او النشاط الرياضي او حقن الانسولين زي ما احنا عارفين. انما حاليا يعتبر بعد ما عدى قرن من الزمن منذ اكتشاف الانسولين اول مرة، في فريق من الباحثين في الولايات المتحدة وفي استراليا طوروا اصغر نسخة في العالم بتعمل بكامل طاقتها من الهرمون باستخدام سم حلزون البحر. وقال الباحثين انهم انتجوا نوع جديد من الانسولين، وان النوع ده بيجمع بين فاعلية الانسولين البشري وسرعة مفعول الانسولين الناتج من سم القواقع المخروطية او حلزون البحر. وانهم كده هيستخدموا الانسولين اللي طوروه لانشاء علاج اكثر امانا وفاعلية لمرضى السكر. وكمان داني هونج تشي تشو استاذ مساعد الكيمياء الحيويه بجامعه يو قال اننا نقدر ننشئ نسخه من الانسولين بتعمل على البشر، وان الانسولين الناتج من سم حلزون البحر هيكون ليه نتائج ايجابيه كتيره جدا. ودي خطوه مهمه لقدام في سعيهم المستمر لجعل علاج مرض السكري اكثر فاعليه واكثر امان. وبالإضافة لكده فهو بيعمل أسرع من أي أنسولين بشري سريع المفعول متوفر اليوم. فالأنسولين البشري بياخد تقريبا من نص ساعة لساعة عشان يظهر مفعوله على مستوى السكر في الدم، في حال إن السم اللي بيفرزه الحلزون وبيحتوي على الأنسولين بيظهر مفعوله في وقته. الفريق اللي قام بالدراسة درس السم اللي بيحوي الأنسولين ده على أمل إمكانية استخدامه على البشر، وظهر إنه أقل فاعلية مقارنة بالأنسولين البشري. طب وكده يعني هنعمل إيه؟ بس ما فقدوش الامل، توصلوا في النهايه ان السم بمفرده لا يمكن ان يستبدل بالانسولين المصنع حاليا، وعشان كده حاولوا يحلوا المشكله. فقام الفريق ده باستخدام تقنيات علم الاحياء البنيوي والجزيئي لعزل 4 احماض امينيه، وده ساعد على كفاءه انسولين حلزون البحر عشان يرتبط بمستقبلات الانسولين اللي في جسم الانسان. وفعلا نجح في تصنيع نسخة من الأنسولين بتحتوي على سرعة تفاعل أنسولين حلزون البحر مع فاعلية الأنسولين البشري. طبعا وقاموا باختباره على الفئران ووجدوا مفعوله زي مفعول الأنسولين البشري بالظبط، ولكن أسرع كمان منه، وسموه ميني إنسولين أو الأنسولين المصغر. نتائج الدراسة طبعا مبهجة ومفرحة جدا جدا، بس محتاجة بعض الدراسات وبعض الأبحاث للتأكد من سلامة وجود الأنسولين الجديد. وفي النهاية الشافي هو الله، والحمد لله رب العالمين. وهتلاقوا المصادر اللي اتكلمت عليها والدراسة في الوصف تحت الفيديو. وما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.